يوم 7 أكتوبر 2020 تم إقامة أكبر حدث علمي في السنة، هو حفل توزيع جوائز نوبل، ومن أهم الجوائز دي هي جائزة نوبل للكيمياء. فاز بالجائزة عالمتان، واحدة أمريكية وواحدة فرنسية، واللي اخترعوا تقنية جديدة تقدر تخلينا نغير أي صفة في الإنسان بالشكل اللي نحبه، وده هيفتح لنا أبواب كتيرة جدا، بداية من إننا نعالج الأمراض الصعبة لحد إننا نغير في صفات الجنين اللي هيتولد. فإيه قصة التقنية دي؟ وإيه اللي ممكن تعمله في المستقبل؟ ده اللي هنعرفه النهاردة. وقبل ما نبدأ في الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، لأن ده هيساعدنا إن الفيديو يوصل لعدد أكبر وناس أكتر تستفيد. يلا بينا. في تركيب في جسم الإنسان اسمه DNA، ولو مش عارف إيه هو DNA من أيام ثانوي فتعال شرح لك ببساطة إيه هو DNA في حصة أحياء بسيطة. لو أخدناها بالتدريج وخطوة خطوة فهنشوف إن جسمك بيتكون من شوية أعضاء، وكل عضو بيتكون من شوية أنسجة، والنسيج عبارة عن ملايين الخلايا متجمعين مع بعض. أكيد عارف الكلام ده من ابتدائي، لكن لو بصيت جوه الخلية دي اللي هي أصغر تركيب في الجسم هتلاقي إن جواها مركب عبارة عن شريطين متصلين ببعض بوصلات موجودة بينهم، وفي الآخر ملفوفين في شكل حلزوني. هو ده DNA. وتعالى أبهرك وأقول لك إن المركب البسيط ده بيتحكم في كل حاجة في جسمك، لأنه بيحتوي على جينات، والجينات دي هي شفرات بتخزن كل صفاتك: لونك، ملامحك، لون شعرك، لون عينيك، شكل إيدك، شكل رجلك. كل صفة ممكن تتخيلها في جسمك هي في الأول وفي الآخر متخزنة بشفرة معينة على شريطين DNA جوه الخلية. وبالتالي لو حصل خلل في DNA هيحصل أمراض ومشاكل كبيرة، وعلى الناحية التانية أي تغيير هيحصل في DNA ده هيظهر على صفاتك. فبدأ العلماء ياخدوا طرق مختلفة في علاج الأمراض النادرة، فبدل ما بعالج بالطرق التقليدية والجراحات والأدوية، طب ما ممكن أغير في DNA اللي فيه خلل ده وأصلحه، وبكده نكون عالجنا المرض. الكلام قد يبدو سهل لكن تنفيذه أصعب بكتير. إزاي تقدر تدخل جوه الخلية وتمسك DNA ده من المكان اللي انت عايزه وتفكه وتقصه وتعدل فيه براحتك؟ وده كان السؤال، واللي أجابوا على السؤال هم الفرنسية إيمانويل شاربوناتيه والأمريكية جينيفر داودنا، واللي اخترعوا تقنية اسمها كريسبر كاس 9. وتعالى بقى أقول لك التقنية دي بتشتغل إزاي. التقنية في الأساس بتعتمد على بروتين اسمه كريسبر. البروتين ده من خصائصه إنه يقدر يمسك في DNA بتاع أي خلية ويقطعه، فهم جابوا البروتين وبرمجوه علشان يروح على الجزء اللي احنا عايزينه من DNA ويفك التشابك بتاع DNA ويقطعه عند النقطة اللي احنا عايزينها من الأول. وبكده في مكان القطع نقدر نحط قواعد جديدة من DNA ونمسكهم في بعض مرة تانية. كده انت قدرت تغير في شريط DNA، ومن خلال الحركة البسيطة دي تقدر تعدل وتصلح أي جين انت عايزه بسهولة، وبالتالي تقدر تعدل وتصلح أي صفة انت عايزها بسهولة. وهي دي تقنية كريسبر كاس 9، واللي ممكن نختصرها في كلمة مقص. مقصات جزيئية قادرة على تعديل الجينات البشرية عن طريق قص الحمض النووي بدقة في المكان المحدد. والمميز فيها إنها أداة سهلة الاستعمال وقليلة التكلفة، وبكده احنا قدام اختراع هيغير مستقبل البشر، بداية من إنها نقدر نعالج الأمراض بسهولة لحد إن نقدر نغير في صفات الجنين اللي هيتولد. وده بالظبط اللي حصل سنة 2018 لما أعلن عالم صيني إنه ساعد في إنجاب أول طفلتين معدلين جينيا في العالم. وده يخلينا نسأل سؤال مهم: هل الموضوع ده أخلاقي؟ هل إن نغير في صفاتنا من الداخل أو إن نعدل في جنين لسه هيتولد ده شيء أخلاقي وصح؟ هل الدين ممكن يسمح بده؟ مش عارف. قول لنا أنت رأيك في الكومنتات تحت، شايف الموضوع إزاي؟ وما تنساش اللايك لو الفيديو عجبك. بس كده يا سيدي، مع السلامة.